إمام عاشور مسجل 6 أهداف في آخر 3 مباريات مع الأهلي وسجل فيهم كلهم. بيكسب الأهلي مباراتين ورا بعض وبيجيب لهم 6 نقاط غاليين. مساهم ب9 أهداف في آخر 7 مباريات، سجل 7 وصنع 2. أكتر لاعب مساهم بأهداف مع الأهلي الموسم ده ب11 هدف. أكتر لاعب ساهم بأهداف في دوري أبطال أفريقيا حتى الآن. بيسد كل العجز الموجود في الفريق. مفيش جناح فبيلعب جناح، مفيش مهاجم فبيلعب مهاجم. هيعمل مجهود بدني كبير وهيتحرك بذكاء للمساحات وهينفذ كل تعليمات كولر بالحرف. إمام عاشور هو أفضل لاعب في مصر الموسم ده حتى الآن. النهاردة قدام الجونة بيصنع 3 فرص وبيراوغ 3 مرات صح، وبيحط أسيست حكاية لعمر الساعي ضيعها بغرابة كبيرة الحقيقة، وبيكسب 7 ثنائيات. مثالية كبيرة من إمام عاشور. تحركات إمام في الفترة الأخيرة تجاه المساحات ده شغل مارسيل كولر 100%. كولر لازم يتم الإشادة بيه في استخدام إمام عاشور بالشكل الفعال ده. أنا مبسوط لإمام عاشور، وكل ما هيركز في الكورة كل ما هيثبت إنه الكواليتي الأفضل في مصر. الحقيقة إن الهدف الثاني بتاع إمام عاشور، كريم الدبيس ليه دور كبير جدا ومهم. أي ظهير غير الدبيس كان ممكن يعمل عرضية مقوسة لبره عادي جدا وما كانتش هتروح جهة المرمى. تمريرة الدبيس قطرية بحتة، خدت الاتجاه اللي هتروح فيه للمساحة قصاد المرمى مباشرة، وبتعدي من أمام المدافعين مش من وراهم. التمريرة دي مميزة جدا، وبتمنى لاعب زي الدبيس ياخد فرص أكتر، لأن عنده حاجة فعلا مش لعيب فاضي.